ذكر الله عز وجل في سورة البقرة آيات الصيام، وآيات الصيام 5. الآية الرابعة أدخل آية الدعاء بين آيات الصيام، فسبقتها آيات تتحدث عن الصيام وتبعتها آيات تتحدث عن الصيام، وأدخل بينها الدعاء، فقال: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ثم قال: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. فهذا دليل على أهمية الدعاء في وقت الصيام. فإذا صمت يا عبد الله فأكثر من الدعاء طوال اليوم، قبل السحور، بعد السحور، بعد الفجر، أثناء النهار، قبل الإفطار أو عند الإفطار، أكثر من الدعاء، لأن القلب هناك قد انكسر وقرب من الله عز وجل، ووجد الإنسان من داخله روحانية وإيمان وزيادة يقين وتقوى، فيكثر من الدعاء في ذلك الوقت. والدعاء وقت الصيام مظنة الإجابة. اسمع معي إلى الآية: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، ثم إن الله قدم الإجابة على الدعاء، قال: أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فلذلك وهذا دليل على أن الإجابة متحققة ولا بد. وإذا كنت مضطرا إلى الله فإن الله سيستجيب لا محالة. قال الله تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. وقال الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، فلا تدعوا الله عز وجل وأنت متردد، ادعه وأنت موقن بالإجابة، وسترى الإجابة بإذن الله عز وجل ولو بعد حين.